السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله يا ربي، ولقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غادي نهضر لكم على العناية بالبشره، كيفاش نعتنيو بالبشره ديالنا والاخطاء اللي كنديرو. اننا كنديرو شي اخطاء صراحة كاملين، انا كنت كندير شي اخطاء اللي كنزيد كنمشي باش نعتني بالبشره ديالي، الساعة كنزيد انني نخرج عليها. الحمد لله ما بقيتش كنديرهم، البشرة ديالي تحسنات ولات مزيانه، ما بقاش عندي داك المشاكل كاملة. كنديروا شي اخطاء اللي البشرة ديالنا كتولي حساسة، كتولي جافة، فيها الحبوب، فيها les taches كاملين. هادشي غادي نهضروا عليه باش ما يبقاش هذا المشكل ان شاء الله. بقاو معايا في هذا la vidéo، غادي نمشيو دقه دقه وكيفاش تعتنيو بالبشره ديالكم. اول حاجة البنات اللي غادي نقول لكم هو هي حيدوا الصابون، ما تغسلوش به البشرة ديالكم. الصابون راه كيهلك البشرة، اول حاجة كيهلكها، كينشفها، كيدير les taches، البشرة ديالك كتولي شاحته، جافة بزاف. الصابون راه كيهلك البشرة، حيدوه. راه كاين des nettoyeurs رخاصين، الناس اللي على حسب المستطاع ديال كل واحد كاينين رخاصين، وانا غادي نعطيكم بعض المنتوجات اللي تقدروا تشريوهم ورخاصين في المتناول ديال الجميع. ومن طبيعة الحال كل وحده غادي تمشي على النوع ديال البشرة ديالها، اللي عندها جافة غادي تدي على حسب البشرة الجافه، اللي عندها البشرة دهنية، اللي عندها مختلطه، كل وحده وغادي تشوف النوع ديال البشرة ديالها. ماشي بالضروري غادي تشريو هادو اللي عطياكم، حتى الا ما عرفتيش عندك بشره جافة ولا دهنية، راني حاطه في القناة ديالي بعض المنتوجات ديال les nettoyants على حسب كل نوع ديال البشرة. انا غادي نعطيكم بعض الامثلة اللي تقدر تنفعكم. هكا كانت عندك البشرة ديالك جافة، عادية حساسه، كاين هذا النوع ديال Cetaphil. الصراحة هذا Cetaphil اللي زوين بزاف، ما كيخليش البشرة ديالك كدير الحساسية. البنات اللي خصوصا ولا تقريبا هذا المشكل كاملين عند البنات واللي كيجيو يوميا عندنا، كتقول لك البشرة ديالي ولات حساسة، وكنسولها باش كتغسل، كتقول لك كنغسل غير بالصابون العادي. راكم عارفين الصابون راه كيهلك البشرة. كاين هذا Cetaphil ثمنه حتى هو مناسب وزوين. هاد Cetaphil الصراحة اللي زوين بزاف، كنصحكم انكم تغسلوا به، صراحة غزال البشرة الجافه العادية الحساسة، كيخلي لكم البشرة ديالكم نقيقيه وزوينه، وما الحساسية ما تدورش بكم في البشرة نهائيا، وما كيخليش البشرة شاحته. هذا راه زوين حتى هو. وغادي نعطيكم بالنسبة للناس اللي بغات شي حاجة رخيصة، راه كاين حتى هو، راه كاين صراحة شي nettoyeur رخيص وكينقي البشرة ديالك، ما كيخلي لكش تهيجات في البشرة، الحساسية ما كايناش، والبشره ديالك ما كتبقاش شاحته. كاين هادو، كاين هاد الازرق البشرة الدهنية، وهاد ال rose البشرة الجافه والحساسه. هادو ثمنهم مناسب 20 درهم، زوينين تغسلي بهم، تنقي بهم البشرة ديالك وتبعدي على الصابون. هانتوما سكرينيو هذا ديال فيتامين، صراحة زويونين، الثمن ديالهم مناسب. المهم هاد النقطة ديال انكم تحيدوا الصابون وتغسلوا ب des nettoyants، مهم كتمشيو على الطاقة ديالكم وعلى حسب الاثمنه اللي تقدوا عليها. هذه النقطة الاولى. غادي نمشيو دابا النقطة الثانية. النقطة الثانية وهي انكم ملي كتغسلوا ب des nettoyants ولا بالصابون، المهم باش كتغسلوا نتوما تمسحوا بالفوطه. الفوطه راها هي السبب الثاني اللي كيخلي لنا البشرة ديالنا كتولي فيها حساسية. الفوطه كتكون عامرة بكتيريا بزاف ديال الحوايج، وكتبقاو تمسحوا بالجهد على البشرة ديالكم، تما فين كتهلكوها وكتخليو البشرة ديالكم كتولي حساسة بزاف. الفوطه حيدوها، ما تمسحوش بها البشرة ديالكم. كاين lingettes، كاين بزاف ديال الطرق انك غير طبطبطي هكا على البشرة ديالك غير بشوية بشوية وتمسحيها، راها كتولي نقية من الماء وكتنشف بركة. اما الفوطه راها كتهلك حتى هي البشرة، حاولوا انكم تبعدوا على الفوطه وعلى الصابون. وثالث حاجة انكم تختاروا المنتوجات المناسبة للبشره ديالكم على حسب كل وحده والنوع ديال البشرة ديالها. ماشي كتشوفي وحده البشرة ديالها جافة ولا دهنية ولا كتوافقها شي منتوج كتقولي ايوا هذيك راها حتى هي شرات شي écran ولا شي جيل ولا. راه عطاها واحد المفعول، ولكن راه البشرة ديالك مع هذيك السيدة ولا صاحبتك ولا اختك راه ماشي كيف كيف. ما كتكونش اما انت البشرة ديالك جافه، هي البشرة ديالها دهنيه، كتولي كتشري داك المنتوج انه كتزيدي تهلكي البشرة ديالك. ديما شوفي على حسب النوع البشرة ديالك، كانت جافة كتدي على حسب النوع البشرة الجافه، كانت دهنية كتدي على حسب البشرة الدهنيه، وهي غاده. ماشي كنستعملوا اي حاجة لقيناها نستعملوها على البشرة ديالنا، اي حاجة لقيناها عند اختي ولا صاحبتك ولا بنت خالتك ولا وتطلصي البشرة ديالك. هاد الاخطاء كنديروهم صراحة بزاف، خصنا نحيدوها منا. كنمشيو على حسب النوع ديال البشرة ديالنا باش ما كنهلكوش البشرة ديالنا. رابع حاجة وهي عاوتاني شنو كنديرو؟ كنديرو بزاف ديال المنتوجات على البشرة ديالنا بزاف، كتلقايها كدير ثلاثة الكريمات 4، وتجي خارجه السيدة ولا البنت ولا وكديرهم وكتجي خارجه كتهالكي البشرة ديالك. البنات راه ملي كنغسلو وجهنا ونشفوه هكا غير بشوية، كندهنوا واحد الكريم مرطب البشرة ديالنا على حسب عاوتاني النوع ديال البشرة ديالنا، شي مرطب هكا اللي يرطب لنا يخلينا البشرة ديالنا رطبه، ما كتبقاش شاحته. بلا كديك كثرة الكريمات بزاف وديك الروينه كاملة راه غير كتهلكوا البشرة ديالكم. الا درنا غير حاجة وحده وتكون مفيدة بارك، هذاك هو الربح. هذيك كثرة البرودويات بزاف راه غير كتخرجوا على البشرة ديالكم. بالنسبة للترطيب كل وحده كتدي على حساب النوع ديال البشرة ديالها. كاين مثلا هاد نيفيا راني هضره لكم عليها، حاطه فيديو، هاد فيديو خاص على حساب نيفيا بالنسبة للترطيب، هذه البشرة الجافه والحساسه. كاين هذه بالنسبة للبشره العادية حتى هي راها زوينة. هادو كاملين زوينين وراني دايرة عليهم فيديو، الا بغيتو تقدروا انكم ترجعوا تفرجوا فيه ورطبوا البشرة ديالنا. واللي ما عندهاش ماشي في المستطاع ديالها واخا غير نيفيا سوفت كافيه، ديريها هكا ملي تغسلي البشرة ديالك في الليل ولا في الصباح، نرطب البشرة ديالي احسن ما كثر داك البرودويات بزاف وكتهلكوا البشرة ديالكم. وصافي هاني رطبت البشرة ديالي ولات رطيطبه. وخامس حاجة البنات وهي اللي ضرورية ضرورية ضرورية، وهي الواقي ديال الشمس ديالنا اللي ضروري خصنا نديروه. كاين اللي كتقول لك انا جالسة غير في الدار ما غاديش نديرو، لا اختي ديريه، واقي ديال الشمس ديالك ديريه. مثلا عندي La Roche-Posay، هذا البشرة الجافه راه فيه البشرة الدهنية، نستعملو واخا نكون جالسة غير في الدار، ندير البشرة ديالي écran. الناس اللي كتعرض للفران حتى هو راه كيحرق البشرة ديالنا، الحرارة حتى هي راه كتحرق ديال الطياب، كتهلك البشرة ديالنا. نغسل وجهي رطاب وندير écran ديالي، واخا ماشي ضروري خصني نخرج عاد نديرها، لا ديريها حتى في الدار، راها كتحمي البشرة ديالك من اشعه ديال هذاك الضو ديال النهار، حتى هو كيهلك البشرة. ونديرها وصافي هاني كملت الروتين ديالي ديال النهار. داكشي بسيط وكنحافظ على البشرة ديالي، ماشي بالضروري كثرة البرودويات، ندير 5 كريمات، ندير gel nettoyant على الاشكال والانواع باش عاد كنتسمى انني اعتنيت بالبشره ديالي. لا راه غير داكشي بسيط، gel nettoyant رخيص، مرطب رخيص، كاع الا ما لقيت باش رطب غير نيفيا سوفت كيف قلت لكم رطب بها البشرة ديالي. والواقي ديال الشمس اللي ضروري ومؤكد اننا خصنا نديروه. وصافي ها هو دوزتي النهار ديالك الروتين ديالك. في الليل عاوتاني غسل وجهي ب gel nettoyant ولا غير بالماء راه حتى هو كافي، ونمسح البشرة ديالي غير بشوية، الفوطه ما نمسحوش بها البشرة ديالنا. ورطب الكريم ديالك اللي كتستعملي، كل وحده كتستعمل على حسب النوع البشرة ديالها، ولا كيف قلت لكم غير كريم نيفيا سوفت راه كافي. وهاني درت روتين ديالي بسيط وحافظت على البشرة ديالي واعتنيت بها. البنات واحد جوج ملاحظات بغيت هما نزيدهم نقولهم لكم، اللي هو المقشر. مقشر كديروا البنات شي مقشر اللي كيكون غير لا علاقة بالبشره ديالك، لا علاقة، غير كتخلطي كتلقاي شي مقشر كديريه. البنات راه ماشي اي مقشر كنخلطو كنديروه للبشره ديالنا. عمركم البنات ديروا شي مقشر غير تخلطوا ديروا شي مقشر ما كتعرفوش النوع اللي غادي يصلح لكم ولا الوقيته اللي انكم ديروه. كاين اللي كديروه 3 المرات في السيمانة، 4. الا المقشر كنديروه مرة في السيمانة هكا ولا 15 يوم كافي انك ديري المقشر ديالك. ونعطيكم مثال، كاين هذا المقشر هذا، هاد scrub زوين البنات ديال بيانا، صراحة زوين البشره، وشحال من وحده نصحتها به وداتو ووافقها، ما كيخليلهاش البشرة شاحته ولا كيجرح لها البشره. هذا راه زوين البنات، الا بغيتو تسكرينيوه هذا فن فن البشره، وديروا هكا مرة في السيمانة ولا مرة في 15 يوم كافي المقشر. والبنات اللي كيديروا المكياج، اللي كدير المكياج وكتخرج هكا في العشية ولا وكتجي انها ما كتحيدوش كتنعس به، هذاك هو اللي كيزيد انه كيهيج البشرة ديالك، هو المكياج اللي كتنعسي به، ضروري خاصك تحيديه. اول حاجة البنات الا بغيتو هذه كاين هاد نتاع Garnier، démaquillant تاع Garnier، هذا راه البنات زوين، انا كتحيدي به المكياج ديالك وتغسلي عاد البشرة ديالك ب gel nettoyant، وها انت درتي روتين ديال النهار كامل وبمنتوجات بسيطه. ماشي بالضروري انك ديري شي منتوج اللي غالي اللي غادي يعكزك. شحال من وحده كتقول لك لا خصني هادي وهادي وهادي وهادي، كتعكز انها كتصدق انا ما دايراش كاع الروتين ديالها. هو راه روتين بسيط وعادي بمنتوجات اللي رخاصين انك ديري الروتين ديالك، وها انت البشرة ديالك نقية وما فيهاش حتى شي مشكل. والا كنتي كديري البنات اللي كيديروا اخطاء، شي خطا من هاد الاخطاء اللي قلت لكم، حاولي انك اختي تبدلي الروتين ديالك. ما تبقيش ديري الصابون، تحيديه كيف قلت لكم، الفوطه ما تبقيش تمسحي بها وجهك، وها نتيا حافظتي على البشرة ديالك. البنات خليو لي في les commentaires الاخطاء اللي كنتو كديروا، ولا شي وحده كدير شي روتين اللي انها وافق لها البشرة ديالها تخليه لنا في commentaire باش يستافدوا البنات كاملين ان شاء الله، وتولي البشرة ديالكم البنات كاملين تولي البشرة ديالكم زوينة وما فيهاش المشاكل، وتبغيو البشرة ديالكم كيف كتمناو ان شاء الله يا ربي، غير بروتين عادي وبسيط. وصلنا للنهاية ديال الفيديو، نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا بهذا الروتين ديال العناية بالبشره. البنات اللي كيشوفوا اول مرة القناة ديالي ما تنساونيش ب j'aime، تفعيل الجرس، abonner باش يبقى يوصلكم كل جديد ان شاء الله. خليوا لي كومونتيرات وشنو الفيديو الجاي اللي تبغوني نهضر لكم عليه. شكرا بزاف لكم وبسلامه عليكم.